سألتوني كتير جدا ازاي خسيت في وقت قصير وكنت منظمة يومي ازاي واللايف ستايل بتاعي كان ماشي ازاي. فبعيدا عن الرياضة تعالوا اقول لكم كنت بنظم تلاجتي ازاي. هو السر الاساسي اللي خسسني بجد هو تنظيم التلاجة بتاعتي. تعالوا اوريكم كنت بجهز اكل الاسبوع بتاعي ازاي، وساعات كمان كنت بشيله في الفريزر لمدة شهر. وعشان ما تشيلوش هم اسعار علب التخزين دي، جبت لكم مكان بيبيعها بسعر خطير. رحت اشتريت العلب دي من ميد ستار اللي موجودة في ستار هاوس اللي في العبور. اكبر بارتيشن لمنتجات ميد ستار هتلاقوه جوه ستار هاوس. العلب بتاعتهم صحية بي 5، سعرها خطير، بداية من 48 جنيه. بتدخل الميكروويف والتلاجة والفريزر. جبت علب مقاسات مختلفة من اللي غطاها شفاف وعلب مقاسات مختلفة من اللي غطاها الوان. اول حاجة بحب اخزنها عندي في التلاجة هي الكفتة المشوية. بجيبها بتبلها وبصبعها على خلة واشيلها في علب ميد ستار. كمان بجيب برضو كفتة بعملها كور كده بتتبيلة مختلفة وبرضو بشيلها في علب ميد ستار. بتقعد معايا اسبوع في التلاجة عادي، وممكن طبعا كمان تشيلوها في الفريزر. وبحب جدا اجيب عيش بلدي صغير كده واعمل ميني حواوشي، وبرضو بشيله في التلاجة بيقعد معايا اسبوع. والزبدة بجيبها واسيبها تطرى، بعد كده اقطعها مكعبات صغيرة عشان تكون سعراتها الحرارية محسوبة. بخزنها في علب ميد ستار، ودي ممكن تقعد معايا في التلاجة شهور. ولازم اجيب طماطم شاري كده اغسلها وانشفها كويس جدا جدا جدا، واروح برضو حطها في علب ميد ستار، وهتفضل فريش معاكم من 3 ل 4 ايام. ولو انتوا زي بتعشقوا كفتة الرز، صبعوها وحطوها في علب ميد ستار وخزنوها براحتكم، تقعد برضو معاكم من 3 ل 4 ايام. يعني دي ما تسيبوهاش تتخزن كتير وتكون في الرف الاولاني. والبارز بحب اخزنها برضو في علب ميد ستار، بتكون اساسيه معايا مع الزبادي والعصاير. وطبعا ما ننساش نقشر توم ونخزنه في علب ميد ستار عشان هينجزكم جدا. وعشان اخلي شكل التلاجة حلو ومبهج كده، جبت برضو من علب ميد ستار الوان، جبت البينك والموف والازرق. لازم اخلي المخلل ويبقى اساسي في تلاجتي، واغسل العنب كويس جدا واصفيه وانشفه واخزنه في علب ميد ستار. وطبعا رئيسي عندي الخيار، لازم اغسله كويس جدا وانشفه وبعدين اخزنه في علب ميد ستار. واكيد طبعا كمان الجزر بقشره واقطعه واحطه في علب ميد ستار. ميكس الخضار الكوسه والفاصوليا والجزر اساسي عندي في التلاجة، بستخدمه في شوربه، في طواجن، في السوتيه، لازم يكون عندي. وبخزنه برضو في علب ميد ستار، بيقعد معايا اسبوع. الباميه بقى بجيبها وبحطها في ميه مغليه بس تاخد غلوه، واروح على طول مصفياها ومخزناها في علب ميد ستار، بتقعد معايا برضو من 3 ل 4 ايام. لكن لو في الفريزر في علب ميد ستار ممكن تقعد معاكم بالشهور. اول خلطه بقى بعملها للجبنه القريش اللي هتخليكم تحبوا الجبنه القريش. بجيب الجبنه القريش واحط عليها فلفل حامي وزيتون ومعلقتين لبن وسراتشا، واضربوها بقى وكلوا احلى جبنه هتاكلوها في حياتكم، كريمي وبجد خطيره. تاني خلطه بقى بعملها للجبنه القريش، بحط عليها لبن الاول واضربها شويه، بعد كده انزل عليها بطماطم وفلفل حامي وزيتون. يا لهوي على الحلاوه، خطيره. وطبعا بتكون معانا طول الاسبوع في التلاجة. وبحط برضو في علب ميد ستار ميكس من الجبن المبشوره. وبجيب بقى 2 كيلو من صدور او وراك الفراخ، وبتبلهم بسويت اند ساور وزبادي وشويه بهارات هكتبها لكم تحت الفيديو. تقدروا تزودوا شويه من الهوت صوص او من السراتشا. وبعدين بقى بقسم في علب ميد ستار على وجبات، يعني مثلا بحط 5 علب كده، فبيبقى عندي 5 ايام انا عارفه ان انا هتغدى اكل صحي. وقت التسويه بس بحط معلقتين من زيت الزيتون وبحطها بتتشوح، بتبقى خطيره وجوسي ووهميه. بجيب برضو المشروم اشوحه بمعلقتين زيت زيتون واشيله في علب ميد ستار، بيقعد معايا برضو اسبوع في التلاجة. واساسي عندي بقى بخزن الكرنب الاحمر ده، بغسله كويس جدا وانشفه واحطه في علب ميد ستار، وبستخدمه في السلطات. والجرجير والخس او اي ورقيات عندكم تغسلوها وتنشفوها كويس جدا جدا جدا، وحطوا مناديل من تحت، بعد كده تحطوا الجرجير، بعد كده عليه مناديل من فوق وتخزنوه في علب ميد ستار. مناديل من تحت خس، بعد كده مناديل، وتخزنوهم في علب ميد ستار. وكده اكون خلصت. كده معايا بقى تجهيزاتي الصحيه طول الاسبوع، اللي اول ما هجوع هفتح تلاجتي وهروح عامله الاكل بكل بساطه وبكل سهوله ومن غير معقف. انتوا كمان ممكن تستخدموا علب ميد ستار دي ان انتوا تتعبوا يوم وتجهزوا اكل طول الشهر وتشتروه في الفريزر عادي. في نفس الوقت العلب سعرها كويس جدا، فتقدروا تشتروا كميه من العلب وتخزنوا براحتكم في التلاجة وفي الفريزر. قولوا لي لو فكره الفيديو عجبتكم، وقولوا لي لو عايزيني اشارككم كل اسبوع بعمل ايه في تلاجتي. استناكم تقولوا لي انتوا كمان افكاركم بتخزنوا اكل ايه، وهستنى رايكم اسئلتكم في الكومنتس. بحبكم قوي قوي. يلا باي باي.